Oui, alors on s'amoureux pour l'exercice 1, déterminer l'ensemble des définitions des fonctions suivantes. Il donne les fonctions, à chaque fois on détermine l'ensemble de définitions. Il donne exercice 1, il donne pour la première fonction f de x égale f de x égale ln de 2x moins 5. إذا شنو هي الحاجة اللي لاصقة في الألان؟ الحاجة اللي لاصقة في الألان هي 2x moins 5. كيفاش خاصها تكون دايرة؟ خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. إذا شنو هي دي دو اف؟ سي x appartient à r tel que. ديما مجموعة التعريف كنديرو هاد القضية هاديك بحال كنزوقو بها، ماشي كنزوقو بها، كنكتبوها. حفظها الطريقة ديال الكتابة. لا ريداكسيون مهمة. إذا سي x appartient à r tel que بحيث هي بحيث الحاجة اللي لاصقة في الألان خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. حصلت على متراجحة من الدرجة الأولى اللي هي سهلة، نقدروا نخدموها هنا نيت، اوكي، نقدروا منبقاش غادي بلا صافي 2x moins 5 أكبر من صفر، ماشي نحل هاد المتراجحة. إذا 2x moins 5 أكبر من صفر، سيتادير 2x أكبر من 5 جبت مع 5 ليه x هنا 5 مقسومة على 2، العدد اللي قسمت عليه بوزيتيف، إذا يبقى عندي نفس الترتيب أكبر من 5 على 2. كون قسمت على عدد سالب، كون كان هنا عندي عدد سالب وقسمت على العدد السالب، اش كيطرا المتفاوتة كتبدل، دابا فين العدد اللي قسمت عليه بوزيتيف، إذا x كبر من 5 على 2، خاص تكون x كبر من 5 على 2. إذا شنو هي مجموعة التعريف؟ x كبر من 5 على 2، إذا من 5 على 2 حتى بلس لانفيني. إذا دي دو اف هي 5 على 2 حتى بلس لانفيني. حولنا لينيغاليتي المجال انترفال. x كبر من 5 على 2 يعني شنو هو المجال؟ إذا من 5 على 2 ديما مجموعة التعريف كنكتبوها على شكل مجال، على شكل انترفال. إذا x كبر من 5 على 2 هي 5 على 2 حتى بلس لانفيني. x أكبر يعني المجال كيسالي في بلس لانفيني. كون كانت عندي شي مترجح فيها x أصغر من شي عدد، المجال كيبتدأ بموان لانفيني، بناقص ما لا نهاية. إذا هذه مجموعة التعريف بالنسبة للأونسومبل بالنسبة للدالة f. إذا f de x pour la deuxième exemple في نفس l'exercice عندي ln ديال 3x au carré oui moins x moins 2. نفس الشيء، نفس التفكير، نفس الفكرة، نفس اللوجيك. إذا شنو هي مجموعة التعريف؟ مجموعة التعريف الحاجة اللي لاصقة في الألان خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. شنو هي الحاجة اللي لاصقة في الألان؟ هي 3x أس 2 ناقص x ناقص 2. إذا سي x appartient à r tel que 3x أس 2 ناقص x ناقص 2 خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. إذا حصلت على متراجحة كذلك، دائما كتحصل على متراجحات. حصلت على متراجحة، شنو هي المتراجحة؟ هي نرجع للسطر ونحلها. الحل ديال هذه المتراجحة راه هو مجموعة التعريف. إذا دائما الحل ديال المتراجحة هو مجموعة التعريف. إذا رجع للسطر نعاود نكتبها 3x أس 2 ناقص x ناقص 2 أكبر من 0. باش نحل هذه هي عبارة عن متراجحة من الدرجة الثانية، خصني نمشي نخدم الديترمينون دلتا. إذا شحال هو العدد a؟ العدد a هو 3. شحال هو العدد b؟ هو ناقص 1. العدد b هو اللي نضرب في x. العدد c هو ناقص 2. إذا شحال هي دلتا؟ كقاعدة b أس 2 ناقص 4 ac. b أس 2 b هي ناقص 1، إذا ناقص 1 بين قوسين أس 2 ناقص 4 ac ناقص 4 في a اللي هي 3 في c اللي هي ناقص 2. ناقص 1 أس 2 هي 1، ناقص 4 في 3 في ناقص، بعدا الناقص في الناقص هي زائد. 4 في 3 12 في 2 هي 25 24. 1 زائد 24 هي 25. كي دايره دلتا أكبر من الصفر، أوكي، دلتا أكبر من الصفر. إذا كانت دلتا أكبر من الصفر عندي حلين، x1 اللي هي القاعدة ديالتو ناقص b زائد غاسين دلتا مقسوم على 2a. شوف أنا كنحل مجموعة التعريف لقيت راسي كنحل متراجحة من الدرجة الثانية. إذا ناقص b، إذا b هي ناقص 1، إذا ناقص 1 العدد السالب كنديرو بين قوسين ناقص القاعدة و b هو شحال؟ هو ناقص 1 زائد غاسين دلتا زائد غاسين 29 مقسوم على 2 مضروبة في a. هي شحال؟ هي 3. ناقص 1 هي 1 زائد 5 مقسوم على 6 اللي كتساوي 6 على 6 اللي كتساوي 1. x2
نفس الحاجة ناقص بي ناقص راسين دابا نقسم على جوج إذا ناقص بي إذا ناقص واحد ناقص راسين 25 نقسم على جوج في جوج في 3 إذا هي زائد واحد حيت ناقص واحد هي زائد واحد ناقص جيتا 25 يعني ناقص 5 نقسم على 6 إذا هي ناقص 4 على 6 إلا اختزلنا غتعطيني ناقص جوج على 3 إذا عندي جوج ديال الحلول x1 x2 ممكن ندير جدول الإشارة نكمل هنا خاصني ندير جدول الإشارة حيت متراجحة من الدرجة الثانية غادي نحتاج جدول ديال الإشارة إذا نمسحو هذا شي شوية أشاك فوا ناخدو لي ريبونس هنا دابا اللي كيشوفني خاصو يفهم لا ميثود ديالي السبورة أشاك فوا كنحتاجو نمسحوها دير بوز باش تخدمو ونستمر عاد تستمر إذا عندي جوج الحلول x1 x2 انسي لا طاب دو سين شنو هو لا طاب دو سين لا طاب دو سين عندي x من موان لانفيني حتى بلس لانفيني ديال هذه المتراجحة ديالتي 3 x أس 2 ناقص x ناقص جوج الحلول ديالي مرتبة ناقص جوج على 3 هي الصغيرة واحد مرتبة الصغير الكبير كنكتبوهم الصغير على الكبير إذا 0 0 إذا علاش كندير 0 0 إذا هادو هما الحلول ديال المعادلة هادو إلا مشيت عوضتهم هنا ولا مشيت عوضت x بناقص جوج على 3 عوضتها هنا غادي يبقى 0 ولا عوضتي عاوتاني x هنا عوضتيها بواحد غتلقى شحال غتلقى 0 اش كنديرو هنا عكس إشارة هنا عكس إشارة شكون هو العدد العدد هو اللي مضروب في x أس 2 شحال كيساوي 3 بوزيتيف عكس إشارته نيجاتيف وهنا إشارة إشارة لو سين دو لو سين دو لو سين دو شحال هو 3 بوزيتيف إذا سين بوزيتيف سين دو بوزيتيف حنا شنو بغينا يعني اش كتقول لك هاد الجدول اش كيقول تيقول لك بان 3 x أس 2 ناقص x ناقص جوج راها بوزيتيف على هذا المجال راها بوزيتيف على هذا المجال اذا كانت x في هذا المجال وكذلك بوزيتيف اذا كانت x في هذا المجال وعاوتاني 3 x أس 2 ناقص x ناقص جوج راها نيجاتيف على هذا المجال اذا كانت x في هذا المجال دابا حنا شنو بغينا 3 x أس 2 ناقص x ناقص جوج بغينا اكبر قطعا من الصفر ما معنى اكبر قطعا من الصفر يعني بوزيتيف بغينا هاد البلاصه اذا شنو هي مجموعه التعريف شنو هي الدالة اف مجموعه التعريف الدالة اف هي البلاصه يعني من موان لانفيني حتى ناقص جوج على 3 موان لانفيني ديما محلول ديما المجال اوفير من جهته موان 2 sur 3 موان 2 sur 3 عباره عن سوليسيون موان 2 sur 3 عباره عن سوليسيون كيساوي 0 بغينا واش كاينه او تساوي 0 ولا بغينا ستريكتومون supérieur à 0 ما كايناش او تساوي اذا موان 2 sur 3 سي اوفير اونيون مازال كاين عندي هذا المجال من واحد حتى بلس لانفيني اذا من واحد حتى هو اوفير حتى بلس لانفيني اذا هذه مجموعه التعريف ها هي داله ديال الان واش مجموعه التعريف دائما هي صفر بلس لانفيني هذيك الان دو اكس حنا في الدرس كنبداو بالان دو اكس الان ديال شي حاجه بسيطه الان دو اكس هذيك مجموعه التعريف ديالها حيت اكس هو اللي لاصق بوحدو اكس اللي لاصق مع الان اكس خاصها تكون اكبر قطعا من الصفر يعني من صفر حتى بلس لانفيني هي مجموعه التعريف ولكن هنا ما عنديش الان ديال اكس عندي الان ديال 3 اكس أس 2 ناقص اكس ناقص جوج الان ديال بزاف الان ديال واحد الحاجه الان ديال واحد الحاجه ملي كتمشي كتحلها كمتراجعه كتلقى مجموعه التعريف ماشي هي 0 بلس لانفيني شنو وقع الا خديتي شي اكس الا خديتي شي عدد هنا ومشيتي عوضتي خد شي عدد هنا مثلا ناقص 5 كاينه هنا واش عندها الصوره بالداله اف يعني واش ناقص 5 كاينه في مجموعه التعريف نعم كاينه في مجموعه التعريف هي ناقص 5 كاينه هنا اذا واش الداله اف واش ناقص 5 عندها صوره بالداله اف نعم ناقص 5 admet une image par la fonction f الا مشيتي حسبتي اف ديال ناقص 5 ها هي اف ديال ناقص 5 هي الان ديال 3 في ناقص 5 أس 2 ناقص 5 ناقص جوج الا حسبتي هنا غتلقى شي حاجه بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف والان ديال شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف اكزيست كاينه الان ديال شي حاجه بوزيتيف كاينه ولكن الا خديتي شي حاجه هنا خديتي شي عدد كاين هنا اوكي
عطيني شي عدد كاين هنا في هذا المجال ما بين موان 2 سور 3 و 1. خذ 0 0 كاين هنا. 0 الا مشيتي عوضتي هنا شحال غتعطيني؟ غتعطيني شي حاجه سالبه. اذا الزيرو ما داخلش في مجموعه التعريف. ها انت 0 0 ما كاينش في مجموعه التعريف. انتما كتشوفوا مجموعه التعريف 0 ما كاينش في مجموعه التعريف. سير حسب الصوره ديال 0. حاول تحسب الصوره ديال 0. حاول. الان ديال 3 في 0 أس 2 ناقص 0 ناقص 2. 0 مشات 0 مشات شنو بقى في ناقص 2. الان ديال ناقص 2. الان ديال ناقص 2 كاينه؟ كايناش. واخا ديرها في كالكولاتريس غتافيشي لك ايرور. ما كايناش الان ديال ناقص 2. متفقين؟ إذا شنو هي مجموعة التعريف فينالمون؟ ماشي دائما هي 0 بلس لانفيني. مجموعة التعريف بالنسبة للدالة اف هي هذه. صافي؟ هي اتحاد مجالين. اوكي؟ إذا نشوفوا ليكزومبل 3. مسحوا شي شوية. إذا ليكزومبل 3 عطاني f de x égale racine de x moins 1 ln de x. هنا قبل ما ندير لكم هذه نحاول نبين لكم واحد الحاجه. نبين لكم واحد الحاجه نقدروا نعتبروها في لو كور. بالنسبه للان دو اكس فقط. ديال الان دو اكس كنا باش درنا لو كور في لا فيديو اللي فاتت. الان دو اكس لقينا بان ستريكتومون كرواسونت. اذا ممكن نرسموها لي بحال هكا. اذا هذه اكس هذه ايكغيك. الا بغيت نرسم الان دو اكس. الان دو اكس معرفه على شنو؟ معرفه على اين مجال؟ معرفه على المجال صفر بلس لانفيني. معرفه على هذا المجال من صفر حتى للفوق. من هنا لهنا ما غاديش تكون مرسومه. حيت شنو هي مجموعه التعريف ديال الان دو اكس؟ الان دو اكس مجموعه التعريف ديالها هي صفر حتى بلس لانفيني. اذا مرسومه على كترسمي على هذه البلاصه من صفر حتى بلس لانفيني. صوره الصفر ما كايناش. الصفر ما داخلاش حتى بلس لانفيني. هذه مجموعه التعريف اللي كنا صاوبنا في لا فيديو اللي فاتت. شحال هي الان ديال واحد؟ خاصني عارفه بانها كرواسونت. ستريكتومون كرواسونت. اذا تكون طالعه كرواسونت توجور كرواسونت ستريكتومون كرواسونت. عندي صوره واحد. شحال هي صوره واحد؟ لقينا الان ديال واحد. الان ديال واحد هي 0. اذا هي ها واحد ها جوج ها ثلاثه ها اربعه. الان ديال واحد صوره واحد الا كانت اكس كتساوي واحد الصوره ديالته هي شحال؟ هي 0. ها هي 0. اذا هذه النقطه غادي دوز منها الان. هذا الرسم ديالي غادي يدوز من هذه النقطه. وعندي الان ديال او. الان ديال واحد هي 0. وعندي الان ديال او كتساوي واحد. شحال هي او؟ هي 2.7. صوره 2.7 الان ديال 2.7 كتساوي واحد. اذا 2.7 تقريبا ها هاي 2.7 هي او. اذا غادي يدوز من هذه النقطه هذه. اذا كي دايره الداله بالنسبه لي؟ الداله غادي تدوز بحال هكا. الرسم ديالها انا كنعرفكم به. الرسم ديالها غادي يكون داير بحال هكا. هذا هو الصفر. هذا هو الالان ديالي. اش كتلاحظ هنا الالان دو اكس كيفاش دايره؟ لو سين ديالها. بغيت كنهضر على لو سين ديالها. الان دو اكس الا خديتي شحال هو العدد؟ واحد ياك واحد. الا خديتي ما بين صفر وواحد كتلاحظ بان الرسم بعدا الرسم بالنسبه ل اكس بالنسبه ديال الرسم ديال الان بالنسبه لمحور الافاصيل كاين جزء مرسوم من تحت وكاين جزء مرسوم من فوق. فين عندي الجزء اللي مرسوم من تحت؟ عندي ما بين صفر وواحد. ما بين صفر وواحد فين هو الرسم؟ الرسم مرسوم من تحت. يعني كي داير الان نيجاتيف اصغر من الصفر. الان راه اصغر من 0. هذا الا خديتي شي عدد هنا ما بين صفر وواحد الصوره ديالته قلب تقاطع نيجاتيف. خذ اي عدد ما بين صفر وواحد الان كيفاش غادي تكون دايره؟ غتكون نيجاتيف. ولا خديتي ما بين واحد حتى بلس لانفيني من واحد حتى الفوق الان مرسومه الفوق. اذا كي دايره الان من واحد حتى بلس لانفيني الان دو اكس كيفاش دايره؟ الى بوزيتيف. اذا شنو ممكن نقول هنا؟ لا طاف دو سين ديال الان يعني اكس الان دو اكس. هنا صفر حتى بلس لانفيني. واش الان دو اكس معروفه بزيرو؟
واش مجموعه التعريف زيرو كيكون داخل؟ واش ممكن نقولوا الان ديال زيرو واش اكس ممكن ياخذ زيرو الان دو زيرو؟ لا، الان دو اكس ما معرفاش بزيرو. الا كنديرو بحال هكا جوج شطات نون ديفيني من صفر حتى لواحد. قلنا اذا كانت اكس محصوره ما بين صفر وواحد، اذا كانت اكس محصوره ما بين صفر وواحد كيفاش دايره بعدا الان ديال واحد؟ الان ديال واحد شحال هي الان ديال واحد؟ هي زيرو. اذا كانت اكس محصوره ما بين صفر وواحد الان دو اكس كيفاش دايره؟ قلنا اذا كانت اكس محصوره ما بين صفر وواحد الان دو اكس كاينه لتحت اذا نيجاتيف. ولا كانت اكس كبر من واحد يعني من واحد حتى بلس لانفيني، هي من واحد حتى بلس لانفيني، هي مرسومه الفوق، مرسومه فوق محور الافاصيل، فوق محور الافاصيل ما بين واحد حتى بلس لانفيني. اذا كي دايره الان دو اكس هي بوزيتيف. متفقين؟ اذا هذا جدول الاشاره ديالنا، جدول الاشاره لا طاب دو سين ديال الان دو اكس. وقتاش الان دو اكس نيجاتيف؟ وقتاش الان دو اكس بوزيتيف؟ الان دو اكس elle est négatif pour x محصوره comprise entre quoi? Entre 0 et 1. 0 ما داخلاش et 1. الان دو اكس elle est positif الا كانت x محصوره ما بين واحد et plus l'infini. صافي متفقين؟ اذا هذا لو سين très important. انا كنعلمكم بها très important تعرف لو سين ديال الان دو اكس، تكون عاقل عليه باغ كور باش تعرف الان دو اكس كيفاش دايره. كتقول ليه على حساب اكس واش كبر من واحد ولا صغر من واحد. الا كانت اكس صغر من واحد طبيعه الحال ما بين صفر وواحد صغر من واحد. الا كانت اكس صغر من واحد راه الان دو اكس نيجاتيف. الا كانت اكس كبر من واحد راه الان دو اكس مالا بوزيتيف. ولا كانت اكس كتساوي واحد راه الان دو واحد كيساوي شحال؟ زيرو. صافي متفقين؟ حيت انا باش كنعقل عليها كنعقلوا عليها بهاد الرسم هذا. كاين جوج ديال الاجزاء، كاين هذا الجزء وكاين هذا الجزء. هذا الجزء هذا اللي درت بالصفر مرسوم تحت محور الافاصيل، تحت محور الافاصيل. اذا كي دايرها تما انا كي دايره الى نيجاتيف يعني فين فرق ما بين صفر وواحد. والجزء اللي ما رسمتوش بالصفر يعني الجزء الابيض فين مرسوم فوق محور الافاصيل. يعني انا دو اكس كي دايره الى بوزيتيف فين الا كانت اكس ما بين واحد وبلس لانفيني، يعني من واحد للفوق، من واحد فما فوق، من واحد فما فوق. متفقين؟ دابا هنا شنو خاصو يكون عندي دي دو اف؟ شنو هي مجموعة التعريف؟ سي اكس ابارتيان ا ار تيل كو شنو خاصو يكون عندي؟ بويسك عندي راسين، كي كيكون الغاسين لتحت ديال الداخل ديال الغاسين خاصو يكون اكبر او يساوي صفر. الداخل ديال الغاسين خاصو يكون اكبر او يساوي صفر. حيت الغاسين ممكن نقولوا غاسين ديال صفر، غاسين ديال صفر هو شحال؟ صفر. ممكن نقولوا غاسين ديال 5، غاسين 5 كاينه. اذا الداخلاني ديال الغاسين خاصو يكون سوا زيرو ولا شي حاجه بوزيتيف. ولكن غاسين ديال ناقص 7 ولا غاسين ديال ناقص شي حاجه ما يمكنش، ما كايناش. اذا كيفاش خاصو يكون الغاسين الداخلاني ديال؟ خاصو يكون اكبر او يساوي الصفر. اذا شنو هو الداخلاني ديال الغاسين؟ هو هذا كامل، يعني اكس ناقص 1 مضروبه في الان دو اكس اكبر او تساوي الصفر. هذه اول شيء. مازال كاين شي شرط؟ وي كاين واحد الشرط. الان الحاجه اللي لاصقه في الالان، شكون هي الحاجه اللي لاصقه في الالان؟ انتبه ديما الحاجه اللي لاصقه في الالان شوف فيها مزيان. الحاجه اللي لاصقه في الالان هي شكون؟ اكس. كيفاش خاصها تكون دايره؟ خاصها تكون اكبر او تساوي الصفر. يعني شنو هي الحاجه اللي لاصقه؟ بوان فيرغول. كاين شرط اخر، كاين جوج شروط، حتى هذه داله كومبليكي شويه فيها بزاف الاشياء، فيها غاسين وفيها الالان. الحاجه اللي داخل الغاسين، الحاجه اللي داخل الغاسين خاصها تكون اكبر او تساوي الصفر. التعريف ديال الغاسين بالعربيه وبالدارجه، الغاسين خاص الحاجه اللي تكون داخل الغاسين خاصها تكون اكبر. الحاجه اللي هي الغاسين ماشي الغاسين، الحاجه التي توجد داخل الغاسين. الحاجه التي توجد داخل الغاسين خاصها تكون اكبر او تساوي الصفر. الحاجه اللي داخل الغاسين اكبر او تساوي الصفر. والالان التعريف ديالها بالدارجه كذلك، الحاجه اللي لاصقه في الالان خاصها تكون اكبر قطعا من الصفر. اذا شنو هي الحاجه اللي لاصقه في الالان هنا؟ هي اكس. اذا اكس اكبر قطعا من الصفر. جوج شروط في مجموعه التعريف، خاص تكون عندي هذه، خاص تكون عندي هذه بجوجو. يلا نمشيو نحلو هذه المتراجحه.
اما هذه سهله اكس اكبر من زيرو، اكس اكبر قطعه من صفر، اكس خاصها تكون اكبر قطعه من صفر. يعني الشروط هنا خاصهم يحققوا هذا ويحققوا هذا بجوج. اكس خاصو يفيريفي، اكس خاصو يفيريفي هاد لينيكواسيون، خاصو يفيريفي هاد لينيكواسيون. اوكي اذا يلا نمشيو نشوفوا هذه اللي هي معقده شويه. اذا نرجع للسطر نعاود نكتبها اكس ناقص واحد انا دو اكس اكبر او تساوي الصفر. اذا هذا كان هيكور، هذا اللي درنا هنا. نزيدو في الفقره ديال الكور. اوكي نزيدو في الفقره ديال الكور ديالنا. اذا هنا كانت عندي هذه اكس ناقص واحد انا دو اكس اكبر قطعه من اكبر او تساوي الصفر. غادي شنو نمشيو نديرو؟ غنمشيو نحلو هذه، حيت عندي جداء هنا شويه المتراجحات، خاص ضرب المتراجحات تكون فاهم. هنا عندي جداء، عندي شي حاجه مضروبه في شي حاجه، اكس ناقص واحد مضروبه في ان دو اكس، شي حاجه مضروبه في شي حاجه، ا مضروبه في بي اكبر من الصفر ولا اصغر من الصفر، متراجحه مقارنه مع الزيرو، ا مضروبه في بي اكبر من الصفر ولا اصغر من الصفر. كنمشي ندرسلو السين ديال ا ونمشي ندرسلو السين ديال بي، لو سين ديال ا في سطر ولو سين ديال بي في سطر اخر ثاني، نستنتج ا فوا بي في السطر الثالث. قاعده ديال المتراجحات. دابا عندي اكس ناقص واحد، نمشي نحلها كمعادله. اكس ناقص واحد كتساوي زيرو، يعني اكس كتساوي شحال؟ كتساوي واحد. صافي ندير لا طاب دو سين، ممكن ندير لا طاب دو، هذه معادله من الدرجه الاولى، ساهل ندير لها لا طاب دو سين ديالها، عكس اشاره ا، هادشي اللي كيكون عندي. اشاره ا هي شحال؟ هو العدد اللي مضروب في اكس. شحال هو العدد اللي مضروب في اكس؟ هنا هو واحد. اذا ممكن دابا ندير لا طاب دو سين ديال هذه. وبالنسبه لهذه لا طاب دو سين ديالها انا دو اكس، لا طاب دو سين ديالها هو هذا، خاصك تكون فاهم وحافظ، هو هذا لا طاب دو سين ديالها. صافي. وبالنسبه لي هنا خاص اكس خاصها تكون اكبر من الصفر، اكس اكبر من الصفر. هو اكس المجهول ديالي اكس خاصو يفيريفي انه اكبر من الصفر، يعني خدامين حنا غير من زيرو من فوق، وزيرو ما داخلش. اذا انا لقيت لو سين ديال هذيك، اذا ممكن ندير لا طاب دو سين. شحال درت فيه 3 ديال الحال، 3 سطور. السطر الاولاني غادي تكون فيه اكس ناقص واحد، السطر الثاني غادي تكون فيه انا دو اكس، والسطر الثالث غادي يكون الجداء ديالهم، يعني اكس ناقص واحد مضروبه في ان دو اكس. هنا عندي اكس، وعندي من زيرو حتى لبلس لانفيني، حيت اكس كي دايره اكس اكبر قطعه من الصفر، اكس من زيرو بلس لانفيني اكبر قطعه من الصفر. شنو هو الحل ديال اكس ناقص واحد؟ الحل ديال اكس ناقص واحد شحال لقينا؟ اكس كتساوي واحد من زيرو، اكس كتساوي واحد. كذلك هذه شنو غادي تحتاجو فيها؟ هي 0 1 بلس لانفيني، هي 0 1 بلس لانفيني. بالنسبه لان دو اكس ندير ان دو اكس هي الاولانيه، هي ان دو اكس واش معرفه بزيرو؟ هي ما معرفهاش. جوج شرطات، واحد حيت ان ديال واحد كتساوي شحال؟ زيرو. بحال هذا خاصك تكون حافظو، لو سين ديال ان دو اكس انا كنديرو. اوكي. الا كان واحد فيهم كيساوي، الا كانت ان دو اكس هنا ما معرفاش، ان دو اكس ما معرفاش بزيرو، جوج شرطات، حتى هذا مالو، حتى هو ما يكونش معرف، حيت كاينه ان دو اكس هنا، كذلك هنا ان دو اكس ما كاينه هنا. الا كانت ان دو اكس كتساوي زيرو، هاد الجداء الا كان واحد فيهم هادو كيساوي زيرو، الجداء ديالو حتى هو شحال يكون كيساوي؟ حتى هو يكون كيساوي زيرو. الا كان الجداء ديال ا فوا بي كيساوي زيرو، يعني ا الا كانت ا كتساوي زيرو، يعني ا فوا بي كتكون كتساوي زيرو، ولا كانت بي كتساوي زيرو، اذا ا فوا بي حتى هي تكون كتساوي زيرو. بالنسبه للجداء الا كان واحد فيهم كيساوي زيرو، الوغ الجداء كامل كيساوي زيرو. هنا عندي ان دو اكس كتساوي صفر، اذا هذا كله يكون كيساوي صفر. هنا اكس ناقص واحد عباره عن حدودي من الدرجه الاولى. اذا هنا باش نبتدي بعكس اشاره ا. هنا بالنسبه لي انا مازال ما كملت اكس ناقص واحد، اكس ناقص واحد كتنعم كذلك في واحد، ها هي اكس كتساوي واحد. انت عوضتي اكس بواحد، واحد ناقص واحد شحال كتساوي؟ زيرو. هنا شنو نديرو؟ عكس اشاره ا. اشاره ا هي شحال؟ ا هي واحد، عكس اشاره ا هي ناقص. وصلت الزيرو كتولي اشاره ا، اشاره ا اللي هي واحد هي بوزيتيف. بالنسبه لان دو اكس راه عندي كذلك ناقص، عندي زائد، ناقص زائد.
هنا عندي جداء يعني ناقص في ناقص زائد زائد في زائد زائد. إذا عندي داير بحال هكا بالطريقة هذه. إذا هو إكس ناقص واحد على دو إكس بوزيتيف هنا وبوزيتيف كذلك هنا، يعني بوزيتيف توجور بوزيتيف وكيساوي زيرو. حتى كيساوي هاد الجداء كيساوي زيرو أو كيساوي زيرو إلا كانت إكس مالها كتساوي واحد. متفقين؟ إذا شنو هي مجموعة التعريف فينالمون شنو هي دي دو إف؟ دي دو إف دي دو إف شنو خاصو الشرط؟ خاص تكون إكس ناقص واحد على دو إكس خاصها تكون أكبر من زيرو. كبر من زيرو فين عندي كبر من زيرو؟ هي إكس ناقص واحد على دو إكس هي كبر من زيرو هنا توجور كبر من زيرو دائما كبر من زيرو. إذا شنو هي مجموعة التعريف؟ من الصفر حتى لياش. واش ممكن تكون كتساوي زيرو؟ ممكن هي ممكن تساوي زيرو هي كتساوي زيرو. إذا من الصفر حتى لياش؟ من الصفر حتى بلس لانفيني. إذا الصفر ما داخلش حتى بلس لانفيني. ممكن نجمعهم حيت بجوجهم بلس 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 صافي. وممكن تساوي زيرو هي ممكن تساوي زيرو. إذا حتى واحد داخل حيت كاينه ليغاليتي أو تساوي صفر. إذا هذه مجموعة التعريف مزيان. أوكي. إذا جيسبيغ يكون مفهوم هاد ليكزومبل ثلاثة شوية خاصك تكون فاهم شوية لي زينيكواسيون الدرس ديال المتراجحات. المهم حنا بشوية بشوية غادي نزيدو نحاول ان شاء الله في لافان ديال لو كور نديرو دي زيكزارسيس فيهم لي زينيكواسيون كدا وهادي وهادي باش نفهمو اكثر. اوكي اذا هذا كان ليكزارسيس 1 ديالنا. لا فيديو بروشان نشوفو ليكزارسيس 2 et l'exercice 3 في لا فيديو بروشان ان شاء الله.